مشكلة لها حل مع أجهزة الآيفون 11 وبرضه سامسونج وش ناوية على الفولد القادم سواء النسخة الثالثة أو النسخة المخففة. وبالتأكيد بتكلم على كاميرا 600 ميجا بكسل، وش الهدف من وراها لما تطلعها شريك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. أبدأها أول شيء مع الفولد. نعم، الفولد 3 كل ما قاعدة تجي له تسريبات، وأيضا النسخة المخففة من الفولد. الجهاز هذا اللي شفناه في نفس عام 2020 بالفعل جاب معاه إمكانيات جدا رايقة من ناحية الشاشة اللي تنطوي ونضوج أفضل من النسخة الأولى. النسخة الثالثة متوقعين في نفس جهة الشاشة اللي هي الشاشة الخارجية يكون نفس الشاشة دي أسمك شوي، وبالتالي هنا يكون مكان القلم. وايضا النسخه المخففه من الجهاز، ايش حيكون الفرق بينها وبين هذه الاساسيه؟ غير انه بعض الخصائص تقل، ان الشاشه الاماميه ايضا اقل حجما، قد تكون فقط 4 انش. فهنا عرفنا انه يمكن سامسونج لعبه النسخ المختلفه من الجوالات المطويه حيكون عليها اكثر من مبدا. اولا دعم القلم، ايضا الشيء الثاني حجم الشاشه الخارجيه، فمتوقع ايضا يكون في زي فليب بشاشه خارجيه اكبر، وتكون هذه الشاشة هي الرائدة على الزي فليب. فهنا نعرف انه بالفعل سامسونج يمكن تطلع لنا كتالوج اكبر من الانواع، وكون انه الفولد 3 هالعام او العام الجاي اللي هو 2021 حيجي بدعم القلم، فاذا الطريق للامام بالفعل يمكن سلسلة النوت حتروح من وضعها الاساسي وحتتفرق ما بين نفس الفولد والاس 21 زي ما قلت لكم الحلقة الماضية. وايضا سامسونج شغالين على كاميرا بقدرة 600 ميجا بكسل. هل احنا نحتاجها؟ هو لا، ما نحتاجها، ولا كل المستخدمين يحتاجوها. هذا بالتأكيد بعض المستخدمين النوعيين يمكن يحتاجوا كاميرا زي هذه على جوال. الشيء اللي تبغى توضحه سامسونج بنفس هذه التقنية مو انه نبغى نجيب اكبر عدد بكسلات في جوالاتها، ولكن استحداث تقنية تمكن عدد ضخم من الميجا بكسلز بدون سماكة عالية على نفس الموديل حق الكاميرا، على نفس المربع حق الكاميرا اللي تشوفوه دائما بارز. هم قاعدين يحاولوا يطوروا تقنية جديدة من خلال هذه التقنية، يجيبوا نقدر نقول 600 ميجا بكسل وغيرها من الاشياء المرتبطة بنفس حساسات الجوالات، ومنها نشوف سامسونج من جديد تبدأ تعطي تقنيات مرتبطة بالكاميرات لمختلف الشركات الأخرى اللي أصلا ياخذوا من عندها كاميرات وغيرها من القطع الداخلية. تاريخ نسخة المطورين لنفس الهارموني او اس بنسخة الثانية المفروض انه يكون في 16 ديسمبر. هذا التاريخ مرتبط بين التأكيد وبين النفي. وايضا هواوي لو نزلوا الهارموني او اس اللي هو نظام التشغيل الجديد حيكون متاح للميت 40 برو او في سلسلة الميت 40. وايضا المطورين بيقدروا يجربون نفس نظام الهارموني او اس، يعطوا الفيدباك ويبدا يتطور بشكل اكبر بينهم وبين شركة هواوي، وبعدين نشوف التاريخ الرسمي اللي من خلاله ينزل نظام الهارموني للأجهزة اللي موجودة أصلا في السوق وللأجهزة القادمة في السوق زي البي 50 والميت 50 بإذن الله. انتقل لأوبو واللي ضبطوا براءة اختراع من جديد لمبدأ الماجولر فون، اللي هو الجوال اللي فيه قطع تنفك وتتركب. لو رجعت في التاريخ قطع تتفك وتتركب، هذا اللي كان من نفس موتوريلا. هنا بروجيكتور حطيته، تخيلوا بروجيكتور على جوال. هنا نفس السماعات اللي من JBL، وبرضه كان في القطعة موجودة للحين ظاهر عندي هنا في نفس المجمع، قطعة حقت هازلبلاد، نفس الكاميرا مرة قوية اللي تنحط على الجوال. فأوبو ضبطوا براءة اختراع لكاميرا تنفك من نفس ظهر الجوال، وبالتالي تصير تتركب على منفذ USB Type C. برضه قابلية الموديولاريتي اللي هي قطع تنفك وتتركب في الجوال، تذكرنا في عصر رايق لمشروع جوجل آرا الظاهر كان اسمه، وأيضا عصر غير مستمر لنفس لنوفو موتو اللي طلعوا لي وريتكم اياه تو، وايضا بين النجاحات والاخفاق لهذا الامر في المستقبل. براءة اختراع كالعاده وش تعني؟ يمكن الجوال ما يكون حقيقي ولكن فكره تم تسجيلها وبس. سلسله الفيفو اكس 60 يمكن تحصل على قدره الشحن 33 واط، ولكن المفروض يكون هالشحن اكبر. تم تسجيل قدره الشحن هذه رسميا في اكثر من جهه، مما يعني انه القدره جايه. يظل لو رجعنا وشفنا الاكس 50 فقدرة الشحن حقته هي 33 واط اللي تم اعلانها، فهنا متوقعين ان القدرة الفعلية للجهاز اول ما تصدر حيكون لها امكانيات اكثر، ونعرف انه 44 واط وما بعد. هذا الشيء اللي متوقعينه من فيفو على الاكس 60 والسلسلة كاملة حقته. اعلانات السلسلة حقت الاكس 60 بدأت تظهر في الصين، ولكن لا المؤتمر ولا التفاصيل الكاملة للجهاز طلعت الى الحين، فخليكم مشتركين وباذن الله تفاصيل اول باول. الفيفو اوبو كل الشركتين هذول قاعدين يجوا اكثر المنطقه العربيه، بالذات لو تكلمت عن المملكه العربيه السعوديه، مما يبشر بالخير. منافسين يجيبوا تقنيات جدا قويه للجوالات في منطقتنا بالدعم الكامل، وهذا الشيء الرغيق مع الشاومي بالتاكيد يعني.
صور تبين لنا انه في جهاز قادم من شركة جوجل. هذا الجهاز يمكن يكون الاكس اي. الجهاز ليش اسمه كذا؟ يمكن لانه نفس النسخة اللي تسربت اعطت هذا الاسم للجهاز اللي تم تسريبه، وايضا قدرة الشريحتين موجودة على هذا الجهاز. ما في تفاصيل اكثر هل هذا الجهاز بيكون فئة متوسطة او فئة عليا، ولكن في تأكيد انه اصلا جوجل شغالين على جهاز جديد يكون موجود في السوق ومتاح للناس. هنا لازم اوضح شيء كبير ومرة مهم. شغال شخصيا على مراجعة البيكسل 5، ومع البيكسل 5 تأكيد لأنه سلسلة البيكسل ممتازة قوية وفيها خصائص جدا عالية، تعطي أحيانا إمكانيات متوسطة ولكن أداء مرة عالي. يظل أمر انتشار البيكسل ما هو جدا ضخم عالميا. بنلاحظ أنه في الولايات المتحدة الأمريكية الحصة الأكبر للجهاز هناك، ثم بعض دول أوروبا زي بريطانيا وأوروبا يعني أكثر ألمانيا وغيرها من الدول. أما لو شفنا خارج هذه المنظومة من الدول اللي فيها دعم متكامل لجوجل، ما حنلاقي له انتشار كبير. حنلاقي انه اللي يسموهم المتحمسين للتقنيه هم اللي يجيبوا هذا الجهاز، كون انه جهاز خام من جوجل، الاساس البرمجيات ومحركات البحث والتقنيات الكثيره وكثير من التطبيقات، وهنا يهتموا فيه. فما في انتشار رسمي في كثير من الدول العربيه لهذا الجهاز، ناهيكم عن الانتشار العالمي خارج المنظومه اللي انا ذكرتها. المهم في جهاز جديد بعطيكم خبره، واكيد كون اللي مهتم في البيكسل بصير نجيبه اول ما يتاح ونعرف التفاصيل باذن الله. انتقل لشركة ابل، واللي المفروض تصدر مجموعة جديدة من الاجهزة. متوقع في 8 ديسمبر يكون اعلان هذه الاجهزة، لانه مراكز الصيانة تم تنبيههم على انه في مجموعة جديدة من الاجهزة حيجيكم نفس الوثائق حقت صيانات هذه الاجهزة واستقبالها كيف حتكون. هذه الوتيرة ما بين نفس ابل وبين مراكز الصيانة دائما تصير مع الايفونات وغيرها من الاجهزة اللي تطلعها ابل، سواء يوم الاطلاق او قبل يوم يومين من الاطلاق. ففي العادة ابل تقول لمركز الصيانة تجهزوا، استعدوا، او يلا هذه الاوراق وابداوا الحين اشتغلوا عليها وحدثوا الامور الموجوده عندكم في مركز الصيانه على اساس تقدروا تتعاملوا مع الاجهزه الجديده. متوقع اكيد يكون في سماعات جديده من هالاستوديو الايربود ستوديو، ايضا نسخ مختلفه من تقنيات لشركه ابل، وعسى يا رب العالمين يكون شيء يحمس. لانه سبق قلت لكم في نسخه لايت من الايربودز برو يمكن تكون هذه هي، ولكن متوقع يكون تحديث اونلاين، ما في فعاليه، لا يتحدث المتجر ويجينا الخبر الصحفي. خليكم دائما مشتركين على طول، بعلنها معاكم باذن واحده. مشكله قد تواجه مستخدمين الايفون 11 في بعض النسخ، بقول لكم كيف تتاكدوا اذا هذه المشكله انتم جزء او اجهزتكم جزء منها، مو انتم، لا بسم الله عليكم، واذا اجهزتكم جزء منها او لا. المشكله في التفاعل ما بين الشخص وما بين نفس الشاشه. نقدر نقول تقنيه اللمس هي المتاثره بهذه المشكله، اللي قد تحل على مجموعه كبيره من اجهزه الايفون 11 بالتحديث اللي تم صناعتها او انتاجها ما بين شهر سبتمبر 2019 وشهر ماي 2020. هذه المجموعه من الايفونات للتحقق والتاكد انه جهازكم مشمول في هذه المشكله، فقط عندكم رابط بحطه في وصف الحلقه، تروحوا لهذا الرابط ومن خلال الرابط حتعرفوا اذا الجهاز حقكم هو احد الاجهزه المتضرره او لا، عن طريق الاي ام اي نمبر. تحطوا رقم الاي ام اي نمبر في نفس الخانه، تحطوا بحث، وهذا موقع رسمي من ابل، فاموركم طيبه. ايضا الامر الثاني انه تحدث امور زي كذا في مختلف الاوقات، ولكن لما ابل تاخذ الرياده وتقول ترى في مشكله بتطلع، اعرفوا ان الموضوع في مستخدمين كثير للاسف. هذه تاريخيا لقى في مستخدمين كثير، ولما نقول كثير نعرف انه بعشرات الالاف يمكن او شيء زي كذا. يظل انه الحل موجود بحيث انه تروحوا لمركز الصيانه وفي بروسس رسمي تصير تتبعوه على اساس انه يشمل جهازكم الاستبدال او استبدال الشاشه والتقنيه حسب الاجراءات اللي تتخذها ابل. مو حلو انه الجوال نستخدمه لاكثر من سنه وبالتالي في النهايه يجينا التحديث ونلاقي فيه مشاكل. كويس انه في حل لهذه المشكله. واخر حاجه حتكلم عليها عن ابل، انه يمكن يواجهوا بعض المشاكل القانونيه في دول اكثر من نفس فرنسا جعل الشاحن يجي في نفس العلبة، لأنه إلى الحين أبل ما عطت الحجة الكاملة المرتبطة بالبيئة لكثير من المستخدمين. فهذه التقارير لسه إن شاء الله بتنكشف ويطلع تفاصيل أكثر لها، ولكن بسألكم أنتم، هل تشوفوا أنه أبل عطت حجج كويسة من ناحية البيئة واستخدام البيئة، أو نقدر نقول المحافظة على البيئة بإزالة رأس الشحن وأيضا السماعة من العلبة وتقليل حجم العلبة؟ عطوا حجج قوية، عطوا أسباب قوية. شاركوني في التعليقات هذه الأمور، وإن شاء الله أشوفكم في الحلقة القادمة. ترى الأسبوع حيكون حافل بفيديوهات كثيرة، ولا يفوتكم الفيديو الموجود الحين في القناة عن سوارات الفيتبت، أو لو بغيتوا في فيديو ثاني عن فارتين وأيضا ساعة رياضية وغيرها من الفيديوهات الجاية، مثلا كاميرا الA7C مراجعتها قادمة في القناة بإذن واحد أحد. أشوفكم على خير، وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.